هيدي لعبتنا أبطالها نحنا، على أرض الملعب أخصام بس الوطن بيجمعنا. لا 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 لا، قلبنا ما بيحمل هالقد يا هايك اليوم. جاي من فضيلة فادي الخطيب، أحمد إبراهيم عم يسجل. يا عقل يا عقل يا عقل، للمرة الثالثة رالف عقل. هيدي لعبتنا.